عسلامة الناس الكل، فيديو جديد للوليد النهدي. يا وليد برسمك لا عاد تعمل لنا حتى فيديو يا معلم. علاش فلفل بر عبيد انت باش تدولي خليقي؟ انا باش نبيت هكاكا ما عطيتوش عفايه ليلة كامله. علاش ثلاثة شوية انت يا man؟ راك تدور الخليق، راك ما تتهضم حتى شيء يا معلم. امانك ماسك خير قاعد بري روح يا man. عليه هكا man تعذب فينا؟ تحكي على التوانسة انت؟ تعرفهم انت توانسة؟ عليه عمرك شفت طفله تمشي في الشارع وتعمل هكا وتعمل هكا وسامعني كيفاش تدور فيه بدنك وكيفاش تتروي رقصه لبانه انت يا معلم؟ انت صدرك اكبر من صدري، كيفاش تعمل هكا وتركح فيه هكا وتقاجي هكا؟ normal راك راجل، راك فيق على روحك يا معلم. وتعلمت لي كلمتين بال anglais وبال français، je t'aime، oh my god، شو I love you، وشو يا شو حبيبي حما شو. واللي تعرف تحكي انت توا تحكي بالشنوة وليت انا يا معلم. بالك شو اسمه انت؟ والله العظيم شيء يضحك ولا صدقني اصلا باسل باسل على الاخر. حاسه بيك حاسه بيك، انت ما شفتش كيفاش يعمل فيهم هكا. قاعدة ما قاعد برسمك علاش هكا؟ عليه هكا معناها طفله تونسيه. يعني قصدك انت طفله تونسية باش تستناك انت باش تقولها نحبك؟ يا معلم. تستنى فيك انت كلمة نحبك من عندك انت. والله العظيم مريض والله باش تتعب في مخك على الاخر. سايب عليك، سايب عليك من الكويسة وسايب عليك من ريق البارد عايشك ومان وبرمشي شد السبحة وانت نهار كل بكلونات نتاع شمس هذيك ودف دف وتصور، وحتى كان جيت ال qualité نتاع الفيديو باهيه وانت حالتك تكرب حالتك حليله يا معلم. ما هذا يا هذا؟ باي.